كي كنا في البلاد انا واحد فيهم حاقرينو بزاف ال passeport هذا، نقولوا بلي ما يخرجناش، ما يديناش، ما ينفعش، ما يصلحش. ولكن يا خوتي كي تكونوا في الغربة وكي تكونوا خارجين ما على باليش، وخاصة الناس اللي رايحة تهاجر وتقعد في كاش بلاد حارقه، دير في بالك باللي هذا ال passeport هو ورقك في الغربة، هذا ال passeport هو كلش. على خاطر اذا وصلت جيت لهنايا مات لك ال passeport ولا ضاع لك ال passeport ولا سرقوا لك ال passeport تاعك، راح تعشي في ميزيريا كحلة هنايا في الغربة. استحفظوا على الحاجة الخضراء. باش تروح تتزوج لازم لك ال passeport باش تعقد. حبيت دير un compte bancaire لازم لك ال passeport باش تحل un compte bancaire. حب تداوي، على بالي كاينين بزاف طرق، اذا حتى ما عندكش passeport تقدر تداوي عادي، ولكن راح تلقى ثاني صعوبات. كل عام ت renouveler ي demander و لك passeport، يقول لك ما كانش la pièce d'identité. على بالنا بلي تقدر même اذا ما عندكش passeport تقدر تداوي، ولكن كي يكون عندك passeport راح تداوي باريحية. هذا راح يحلك بزاف مشاكل. اي démarche راح ديرها هنا في الغربة راح ي demander و لك عمي الحاج الخضر هذا، اقسم بالله يسوى مليار عندي ويسوى مليار كاع عند الحراقه اللي راهم عايشين في الغربة. استحفظوا على ال passeport تاعكم. وكاين واحد صاحبنا واسمه كمال راه في بلغاريا، دخل صافي واحد 4 ايام. C'est pour ça حبيت ندير الفيديو على جال ال passeport. قال لي ال passeport تاعي ضاع لي، دخل به لبلغاريا، راح له ال passeport تاعو هناك. انا قلت له، حكيت له، قلت له بلي اذا وصلت هنا للغربه راح تغبن من ال côté هذا، على خاطر ما عندكش passeport راح تغبن بزاف امورات. توصل هنا راح دير بزاف، راح تمشي اموراتك به، راح دير des comptes bancaires، راح تداوي به، راح تدير بزاف امورات، تقدر déclarer به، تقدر دير بزاف عفايس به، تقدر دير entreprise به، تقدر بزاف امورات راح ديرهم بال passeport يا خوتي. وقت الغفلة بكري كانوا كي الناس تحرق، كي كانت الناس تحرق خاصة على البوطي، يجيو في فلوكا يبداو يهزوا يقطعوا les passeports تاعهم، واحد يطيش ال permis تاعو، واحد ال permis عادي normal باش تقطع هذا وتطيشو في البحر وراك جاي وفرحان وصلت لاسبانيا ولا وصلت للطليان وفرحان، راح تتغبن صاحبي، راح تكون فرحه instantanée rapide برك، ثم ثم توصل و6 شهور 7 شهور هكذاك راح تشوف باللي اذا ما عندكش هذا الحاج الخضر راح تغبن غبينه كبيرة. استحفظوا على ال passeport تاعكم. والنصيحة تاعي كل واحد راه داير demande visa باش يجي يحرقها، خاصة يجي يحرق، شوف la validité تاع ال passeport تاعك شحال بقات له قبل ما تروح دير. اذا بقى له عام، عامين، 3 سنين، روح عاودو، روح de préférence عاود ال passeport تاعك، عاودو يكون فيه 10 سنين وروح دير la demande تاعك. وكي تجي لهنايا، كي توصل لهنا يكون ال passeport تاعك عنده une validité تاع 9 سنين، 8 سنين، راك يعني عندك 8 سنين هكذا ال passeport تاعك راه حي، شغل عندك ليد ساعة باش دير وراقك، باش دير بزاف امورات. ونعطي لكم واحد المثال بسيط برك يا خوتي. كاينين بزاف هنايا شغل بقى ال passeport تاعو عام باش يموت له، راح حل compte bancaire، حلو له compte bancaire عادي، وكي وصل العام هذاك اللي بقى له في ال passeport ماتت له la validité تاع ال passeport تاعو، بعثوا له. Parce que يا خوتي كي يحلوا لك compte bancaire راح يهزوا la pièce d'identité تاعك يديروها وقتاش خدموا لك ال passeport تاعك وقتاش راح يموت لك. وال système هنا يا خوتي c'est automatique، قبل برك راح يموت لك la pièce d'identité اللي درت فيها ال compte bancaire راح يبعثوا لك باش دير لهم la mise à jour. ما بعث لهمش، parce que عندي واحد صاحبي ال passeport تاعو مات له، قالوا له يا تجيب لنا pièce d'identité valide يا le compte bancaire راح يتبلوكا. ها هو راه حاصل هنايا، مات له le passeport تاعو و le compte bancaire تاعو paf تبلوكا. Parce que كاين بزاف الناس هنايا خوتي والله راهي حاصله على خاطر ما عندهاش passeport. ان شاء الله يا ربي المشكل اللي رانا نعانيو كاع حنا الجزائرية هنايا، الحراقه اللي ما عندهمش les passeports، لو كان يحلوا لنا بهذه شغل يوليو ي renouveler ونا les passeports هنا في الغربة. خلاص انا algérien شغل انا راح لي اليوم، نروح غدوه ندير une déclaration de perte من 15 يوم ولا شهر ولا شهرين يقولوا لي روح تجي تدير ال passeport تاعك. يعني هذه الحاجة اللي بقات لنا هنايا في الغربة، اذا يديروا لنا هذا الشيء خلاص يعني كل المشاكل الحراقه راح تتحل. بواش تتحل؟ تتحل بال passeport هذا. اما خوتي هذا كل واحد حراق هنا في الغربة عنده عمي الحاج الاخضر هذا passeport الاخضر، دير في بالك بلي عندك كنز وراك مخبيه ومخشاه في الدار. استحفظوا عليه واستحفظوا على روحتكم خوتي. وكل واحد يجي في البحر ولا يجي من الترك ولا يجي escale باش تقطع ال passeport تاعك طيشو في طواليت، ولا تجي من البحر زعما دير فيديو تقطع ال passeport تاعك طيشو، ولا تجي من الترك تبيع ال passeport تاعك في الترك، غير خطيكم، parce que راح تحصلوا اذا وصلت لهنا الغربة وما عندكمش passeport راح تحصلوا حصله وغبينه كبيرة. تبقى مبلوكي طول حياتك وانت راك تشوف في الناس يافونسيو بهذا. اقسم بالله العظيم كاينين الناس يافونسيو في حياتهم بهذا. استحفظوا على ال passeport تاعكم خوتي، وربي يفتح علينا ويفتح على الجميع ان شاء الله. السلام عليكم.